بون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي، مرحبا بكم مجددا على قناتي، قناة ربح من الإنترنت. اليوم هذا الفيديو غادي نوريكم ان بروتوتيب، البروتوتيب نتاع لا لاتر اللي تجيكم، لا لاتر نتاع اون كا tu as adressé une lettre les archives nationales باه يحوسوا لك على لو دوكري دو ناتوراليزاسيون وما لقاولكش. الناس بزاف راهم يقولوا بلي فوالا ما ردولناش وجامي ردولنا وخورتي وكاع. نقول لك يا اخي، هما لي زارشيف ناسيونال تاع فرانس يردوا لك اون كا كاع ميم ما يلقاوش دوكري دو ناتوراليزاسيون، يردوك يقولوا لك فوالا حنا ما عندناش دوكري دو ناتوراليزاسيون. وعلاش يردوا لكم؟ لسبب بسيط ووجيه، باسكو كاين هيئه فوقهم، واحد الهيئه فوقهم سموها لاكادا. هادي انت كون تمشي تشكيل هاد لاكادا تقول لهم ودي فوالا بعثت ميساج بعثت اون لاتر لي زارشيف ناسيونال دو فرانس pour باش عطوني pour me communiquer une documentation relative à mon ascendant. Ils ont refusé mon accès à cette documentation. ولا طولوا عليا دير لهم انت هادو لاكادا تشكيلهم، وهما هادو لاكادا يفون سيزير لي زارشيف ناسيونال لي زارشيف ناسيونال ويستفسروا على الامر هذا. دونك يولوا هاد لي زارشيف ناسيونال في المشاكل. دونك دون سكالا شا يديروا؟ يزون توبليجي باه يردوا عليك خويا عزيز المواطن. هما يردوا عليك. كاين دو كا، كاين البريمي كا تلقى لو دوكري دو ناتوراليزاسيون هذيك باينه، لو دوزيام كا وين ما يلقاوش لو دوكري دو ناتوراليزاسيون يردوا عليك. انا فوالا غادي نعطيك يعني نخلوها كيفاش الناس راهم يقولوا نبعثوا دي لاتر لي زارشيف ناسيونال وما يردوش علينا. انا فوالا انا كنت كتبت اون لاتر لواحد السيد، درت له بحث في الارشيف ناسيونال، بعثت له اون لاتر، وهذه مالوغوزمون بور لوي ما لقيناش لو دوكري دو ناتوراليزاسيون في لي زارشيف ناسيونال. مي لي زارشيف ناسيونال كيما قلت لكم ils ont pris de la peine pour lui rendre une réponse. ردوا له. قلت لكم اولا لان لي زارشيف ناسيونال مطالبين بالرد، يخافوا من هاد لاكادا باش دير لهم بروبليم، خاطر كاين قانون يقولوا له لو دروا l'accès du droit à l'accès aux archives. هذا c'est un droit réservé toute une personne اللي عندها une documentation réservée par les archives nationales relative à leur ascendant. donc هذه الحاجة الأولى. الزوجة وهما يردوا لك اون كاو ما يلقاوش، باسكو يعرفوا باللي نتايا هذيك الوثيقة اللي ردوها لك وما تلقاش الدوكري، انت هذيك الوثيقه تحتاجها كذلك فواش تحتاجها تحتاجها باش تفورميلي بها الدوسي تاع السي ان اف. هذه من بعد نحكوا عليهم اتصوا تاعك زعما ما يلقاوكش الدوكري دير اون دوموند نتاع سي ان اف بلا ما تلقى دوكري ولا جوجمون، يلاق يكون عندك ورقه تبين بلي انت درت بحث وما لقيتش، وهي هاد الورقه تاع. دونك غادي نوريكم ديريكت لا لاتر. ها هي جايه من لي زارشيف ناسيونال، ها هو اللوغو تاعهم، شوفوا خوتي ها هو اللوغو. ها هي غادي هذا درتها باش باسكو هذا زعما سي كونفيدونسيال، شا كاتبين فيها لا لاتر كاع. ها هي vous avez adressé aux archives nationales une demande de recherche d'un éventuel décret de naturalisation dont vous ignorez la date relative. كاتبين لو نون تاع هاد السيد. واش يقول لك؟ شوف يقول لك c'est à vous qu'il appartient d'effectuer cette recherche dans les publications officielles. دايرين هاد لي بوبليكاسيون اوفيسيال واش هما ما دايره بلي ما غتش انا جوست باش نبين لكم بلي كاين اون لاتر تاع ما يلقاوش يردوا عليك. هذه غير باش نوريوها للناس اللي يقول لك هاد الهضره اخرتي. دونك يقول لك
عطيناك قلت لك c'est à vous qu'il appartient d'effectuer cette recherche dans les publications officielles. يوريك وين تحوس. ayant acquis ou perdu مساحة، يعطيو كاع وين لي ليان وين تحوس وين تبحث على هادي. Cependant la recherche que vous demandez a bien été faite. زعما مالغري تو يقول لك زعما لي ريشيرش نورمالمون ديرهم نتا مي حنا حوسنا. Cependant la recherche que vous demandiez a bien été faite dans les instruments de recherche des archives nationales. هكا عليكم قراو هادي. aucun décret. ها هي aucun décret assez non n'a été trouvé sur la période صح اللي داروا فيها لا ريشيرش يقول لك 1900 حتى 2010. يقول لك pour les périodes antérieures et postérieures nous ne menons la recherche que sur la date précise du décret nous est fourni. يقول لك زعما قبل 1800 حتى 2010 هذه بيرفيت. وحنا ما نديروش لي ريشيرش نتاع لي دوكري دو ناتوراليزاسيون سوالا كانت كانوا لي نون ولي دات بريسيز. ها هي لا لتر كاع. دونك هاد لا لتر قلت تحتاجوها باش تكملوا لو دوسي نتاعكم. لا نتاع تاعهم. دونك بالنسبه للناس اللي يقول لك هالهضره خروطو في الخروطو لي زارشيف ناسيونال ما يردوش، نقول لك يردوا بالسيف عليهم. هما انت كون تو سيزي une lettre ولا هذا les instances sont مطالبين ils sont contraints de vous fournir une réponse parce que كاين une instance فوقهم. هي même la lettre. la lettre منا مانيش باغي نوريكم تحت. اسمحوا لي. ils sont contraints باش vous rendre une réponse soit يلقاو ولا ما يلقاوش parce que كاين une instance اللي اسمها الكذا. دوك نحكي لكم عليها ونوريكم كي ديروا باش vous adresser la parole à cette instance. هذه تسيزيهم في فاهم. دير لهم استفسار كيفاش هاد السيد ولا هاد السيده طلبت دوكيومونطاسيون ريلاتيف لاسوندون تاعها وانتوما علاش ما مديتولهاش. دونك هما شي يديروا باش ايفيتو لو بروبليم يعطوك رد ولو بالسلب. ها اللي هو انا نشوفو فيه في هاد سيزي في هاد لا لتر. دونك لا لتر نتاع الاجاب تاني تجي كيما هكا. شوالا يديروا لك هنايا aucun nom هنا فهذا aucun décret n'a été من هادي يديروا لك نيميرو تاع دوكري ويعطوك لي دوني كاع تاع الدوكري تاع دو ناتوراليزاسيون اللي حوست عليه. دونك هذه بغاف فيديو مفيدة جدا ان شاء الله لكم والناس اللي راهم عادي يديروا الابحاث او سان دي زارشيف ناسيونال. دونك هذا اش عندي في الفيديو تاع اليوم. اتمنى ان تكون هذا الفيديو قد اعجبتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى الملتقى.